ترشيحات جايه لك من صحابك؟ حد شرح لي اول مره وبصراحه مبسوط جدا، يعني الجو زي ما انت شايف كده فظيع يعني. كتير قوي، ده انا شفت حاجات كتير قوي حلوه بصراحه. والناس جميله كلها اصلا في دهب. والناس دمها خفيف وحلو وبتضحك وتهزر وبنغني وكل حاجه. لا الدنيا هنا لطيفه. مش السياح الزعاجة. فظيع في كل حاجه. كدهب ككل البحر بتاعها فظيع. طلعنا رحله اليخت كانت جميله جدا. من ايام ما كان كل ده ما كانش فيه فنادق بالشكل ده. ورجعنا تاني مع مستر يحيى علشان نتكلم في قصصنا اللي ما بتنتهيش عن دهب. ازيك يا مستر يحيى؟ ازي حضرتك يا مستر احمد؟ عامل ايه؟ كله تمام الحمد كله لله. تمام؟ الله يخليك كله تمام الحمد لله. انا كنت عايز اتكلم في حاجه يعني شائكه شويه. اتفضل طبعا. على الجروبات بتاعه دهب ناس لما بترجع دايما من دهب تقول لك ايه؟ جماعه انا عايز استقر واقعد في دهب واشتغل وظيفه في دهب وشوفوا لي شغلانه. اول بوست اول ما بيروح يعني اول ما بيروح قبل ما ينزل كل العربية. اللي بيرجع من دهب ده اول بوست بيكتبه انا عايز تشوفوا لي شغلانه عشان اشتغلها في دهب واستقر واقعد في دهب. انت نفسك يا مستر احمد قلت لي انا عايز استقر في دهب بعد ما جيت قعدت والهوا بصراحه هي مكان يعني رهيب للاستقرار، ولكن اللي بيخليك تقول الكلام ده هي العاطفه مظبوط. للمكان. مظبوط. لكن لما بتفكر بعقلانيه هتلاقي ان لو انت قعدت في المكان مش هيبقى ده المكان الصح اللي انت جاي له او المكان اللي انت جاي تفصل فيه. هو انت اصلا انت مش حابب دهب قد ما انت حابب المود اللي بتعمله لك دهب. مظبوط. فلو انت قعدت واشتغلت المود ده راح، لان ده خلاص بقت مكان اكل عيش. ما بقتش مكان انت جاي تفصل فيه. مظبوط. تمام. بس هو بيبقى زي ما حضرتك قلت كده العاطفه بتغلب عليه اكتر، فهو ما بيبقاش فارق معاه موضوع ان هو جاي يشتغل مقابل الماده. يعني هو يعني ممكن اصلا يكون شغال كويس في مكان كويس وبوزيشن كويس، بس هو لما جه الموضوع اللي حصل معاه ما بين الاسترس والتليفونات والمنبهات اللي بتضرب الصبح بدري ودوشه ومواصلات، وفجاه لقيت نفسك بحر وجبل وهدوء تام وابتسامه في وشك على طول. والموضوع ده يخلي اي حد يفكر ان هو يكمل بقيه حياته في مكان زي كده. ده حقيقي. فهنا لما الموضوع مش عاطفه بقى على قد ما هو انت سلامك النفسي لقيته في مكان. يعني المعادله دي في ناس كتير جدا عايز يلاقي سلامه الشخصي مع شخص مع بني ادم. فتخيل بقى لما تبقى لوحدك اصلا واكتشفت ده لوحدك وبنفسك في مكان، فاول حاجه تقول انا عايز اكمل حياتي في المكان ده. لكن تعالى موضوعيا، هو التجربه خير دليل، وفي تجارب كتير نجحت وفي تجارب كتير فشلت، بس انا مش هقول عليها ان هي فشلت يعني. وانا عايز اقول لك على حاجه. يعني انا بقول الكلام ده وانا الصبح كنت في اللاجونه بتفرج على الناس وهي بتلعب في الميه وكده. تمام. فانا قاعد وبقول طب هو فيها ايه لو انا جيت واتعلمت ان انا العب زيهم كده واقعد هنا واضرب الدنيا دي جزمه واستقر. ولو مشيت انا بقول الكلام ده وانا اصلا عايز اعمل كده. اوريدي انت اصلا عايش الحاله ان انت خلاص عايش. يعني قلت لو انت دلوقتي حالا قلت انا هلعب كايت سيرفنج وهتدرب عليه وهعمل هتلاقي الادوات كلها متاحه. يعني الاسعار طبعا الموضوع مش ملم بيه، لكن هو لا انا سالت كرياضه. انا سالت وعرفت. دي بقى 7000 جنيه ما شاء الله. طب حلوه يعني مقارنه بالدايفنج وكورس الدايفنج ممتاز. كرياضه جميله جدا جدا، وبرده يعني بيتعمل في بطولات عالميه هنا في دهب من شركات عالميه بتتعمل هنا وفي البلو لاجون على فكره. لكن تعالى للمبدا العام ان انت بتلاقي الحاجه عاوز تعملها وعندك سعه التفكير ان انت عندك في مكان في مخك ان انت تاخد تدي مع نفسك في مكان هادي. هي دي لغز الموضوع كله. يعني الناس هنا مش مجرد ان هو شايف بحر. ممكن تشوف بحر في اسكندريه، وبحر اسكندريه جميل طبعا بدون بحر في شرم الشيخ، لكن هي الفكره كلها واللغز كله ان انت بتلاقي لنفسك مساحه تاخد وتدي مع نفسك. بتفكر في رياضه، بتفكر تنزل الميه هنزل الميه، بتفكر هخرج اي وقت، عايز اطلع على الجبل، عايز احضر الشروق، مفيش اي قيود عليك. ده اللي عامل لك حاله السلام النفسي. في حاجه كمان اتفضل. دي مش هتلاقيها في اي مكان تاني غير في دهب. يعني انا ما لمستهاش في اي حته رحتها غير في دهب. دهب على قد ما فيها كافيهات وعلى قد ما فيها فنادق وعلى قد ما فيها الكلام ده،
ولكن الدنيا مفتوحه فعلا. تدخل من فندق تطلع من فندق، تدخل من كافيه تطلع من كافيه، ما حدش بيقول لك انت بتعمل ايه، انت رايح فين، انت جاي منين. مكان ما انت عايز تقعد بتقعد، مكان ما انت عايز تطلع، مكان ما عايز تنزل الميه والتوقيت بتنزل في اي وقت في اي شكل. انا في ايام جيت هنا، انا في يوم جيت ودخلت فندق كان فاضي خالص خالص ما فيهوش اي حاجه، ونزلت حمام السباحه وطلعت قعدت اتمرجحت شويه وبتاع، وبعد كده خدت بعضي ومشيت كانك واحد من كأن انا مقيم ونازل في المكان ده. دي من الحاجات فهنا انت حر، انت بتنطلق، انت بترجع للطبيعه الام اللي هو مفيش حاجه، مفيش قيود. انت مش مقيد، انت بتجري، انت بتطلع تجري. هنا بقى لو جيت تربط الاماكن، هتيجي وانت راجع من دهب ايه اكتر مكان عجبك، ايه اكتر حاجه عجبتك، يعني هتفضل تدور في دماغك كده ايه اكتر مكان، لا ده كلهم اماكن حلوه. طب لو جيت تعمل لهم مقياس على المقياس الطبيعي بقى، المكان خدمات او ممكن المكان ده ما ياخدش التاسع او العاشر في ترتيبات اولوياتك، فتيجي تدور على اللغز الحقيقي بقى اللي خلاك تحب المكان وتحب دهب. هو السلام النفسي اللي احنا بنتكلم عليه، هو عدم وجود قيود مرتبطه في مواعيد معينه انت مرتبط بيها. ده يعني حتى فكره ان انت بتخش الاماكن اللي في الممشى السياحي تلاقي الفندق ممكن يبقى فيه فطار وممكن ما فيهوش فطار غدا عشاء. هنا العميل اللي جاي من حقه طبعا يسال على الوجبات والكلام ده، وحضرتك لمست ده بنفسك ان الممشى السياحي كله مطاعم وكافيهات، لكن هنا برضو مدي لك راحه، والعميل بيكتشفها في الاخر، او الجست او الزائر لمدينه دهب بيكتشف في الاخر ان هو كان حر في الموضوع ده، لان هو سهراته بالليل وخروجه بيخليه ينام لوقت متاخر. طب الفطار من 8 ل 9 هتصحى 70% من الناس اللي بتاخد وجبه فطار في الفنادق ما بتاخدهاش، بيبقى نايم. طب بعد كده هيصحى الساعه 12 واحده، هتلاقي مطاعم الفطار اللي هي بتقدم وجبات فطار شغاله الساعه 2 3 الظهر، بيتماشى مع الزائر اللي موجود وعايز يفطر، وجبات الغداء ووجبات العشاء. فهنا القيود شامله، مكان واحد شامل لك الموضوع ان هو ما عندكش قيود في اي حاجه. هو ده اللغز الحقيقي اللي بيخليك تدور ان انت تقيم في ده. تعالى بقى للسؤال نفسه، ان انت عاوز حضرتك بقى ايه، رجعت من دهب مبسوط وعاوز تعمل بيزنس في دهب او تستقر او زيه زي اي مشروع يا مستر احمد، زيه زي اي مشروع، عايز دراسه كويسه جدا، عايز تدرس المواسم اللي موجوده في المدينه، المنتج اللي انت هتقدمه، التكاليف بتاعتك، الحاجات البدائيه جدا اللي هي بتاعت اي مشروع. دراسه الجدوى بتاعتك قالت لك امشي في الموضوع، طبعا ده مالوش علاقه بان كل واحد ليه رزق والكلام ده، طبعا ده ما فيهوش خلاف، لكن دراسه الجدوى في اي مكان ولاي بيزنس مطلوبه. اكيد مخاطره محسوبه احسن من مخاطره انت ما تعرفش نتائجها ايه. انت ممكن تضحي بقى، انت ممكن لو انت هتضحي بحاجه مقابل حاجه، يعني مثلا مرتب كبير في بوزيشن في شركه معينه، المقابل بتاعه ان انت عايش مرتاح، ده انت مين اللي هيقيس الموضوع ده؟ حضرتك مش انا. يعني هتقول انا كنت باخد مثلا مثلا باخد 50,000 جنيه في شركه، ولو جيت اعمل البيزنس دوت هيحقق لي 30,000، ده ممكن هو يغطي تكاليفي او كده. فهنا ممكن يكون المشروع بالنسبه لك ناجح وكسبان في سبيل ان انت لقيت المكان اللي استريح فيه نفسيا، بدل ما تكبر وتجيب الباب. احنا في وقت من الاوقات بتدرك ان العمر بقى بيجري فعلا، وان انت ما وصلتش مش سعيد، ما وصلتش للسعاده. فهنا لما بتيجي وبتفصل وبتبدا تتحرك وسط ناس كلها مبسوطه، دي برضو حته طاقه ايجابيه. يعني انا لما بفتح لايف ببدا اتكلم مع الناس، فبيظهر معايا كلاب ماشيه في الشارع، فانا بقول لهم حاجه بسيطه، بقول لهم الكلاب دي سويه نفسيا اكتر مننا. حقيقي بجد والله، مفيش اذى، مفيش تنمر، مفيش اي حاجه، مفيش اي حاجه. انت ماشي الناس كلها بتضحك، الناس كلها مبسوطه فعلا. الناس كلها بتعمل الحاجه اللي هي نفسها تعملها، محدش بيعلق على حد، محدش واقف لحد على الواحده، محدش بينتقد حد، فانت حاسس ان انت حر، انت منطلق. حقيقي ده حقيقي. انا في مره برضو مشيت قبل اللاجونه كده بشويه، الكلام ده كان الساعه 6 تقريبا الصبح، طبعا كانت الدنيا هو مفيش بني ادم، كان معايا واحد صاحبي وقعدنا نزعق، بنزعق بجد، بنزعق ليه ما اعرفش. عارف انت جواك طاقه عايز تزعق، عايز انت جواك طاقه وجواك حاجات سلبيه انت عايز تطلعها، فعايز تطلعها. عارف الناس اللي بتروح تمسك حاجات وتقعد تكسرها وبتاع عشان تطلع الطاقه اللي جواها، احنا فضلنا نزعق، ما هو المكان ما فيش حد بقى، نزعق وننادي على بعض، هو احنا جنب بعض وعمالين ننادي على بعض بصوت عالي، فانت بتطلع حاجات سلبيه من جواك، بعدها بتحس ان انت مرتاح. ليه مرتاح؟
معرفش السر، ولكن انا بعدها لا مرتاح، انا مبسوط. في يعني عارف، في بره او مش لازم يعني بره مصر، يعني في طرق علاج كتير جدا، والعلاج النفسي مهم جدا جدا جدا، وفي خبراء عني يتكلموا في الموضوع ده. لكن انت سلامك النفسي ده، وان انت بعد ضغط معين سواء في شغل او في حياه او في علاقات او مشاكل بتحصل معانا كلنا، الكلام ده ليه علاجه ان انت يعني مش هقول لك تيجي دهب، تدور على المكان المناسب او الشخص المناسب ان انت تفرغ عنده الشحنه دي. مش كله استقبال بس يا مستر احمد. يعني انا دلوقتي تعبت جالي تعب معين او دور برد مثلا، انا بدور اول حاجه على حد كان عيان زيي، فبقول له انا عاوز كنت بتاخد ايه وبقيت كويس، وبعديها المرحله اللي بعدها بروح لدكتور، وبعدها لازم اكون في مكان مهيئ ان انا ابقى كويس. ده بدنيا. طب انا نفسيا علاجه ايه؟ الواحد يعني اقل دراسه بتقول ان انت في السنه على الاقل ليك 4 خروجات كده، 4 فسح. مش لازم تسافر اخر الدنيا، مش لازم تصرف اخر مليون في جيبك، بس ال4 خروجات دول يكونوا بتسيب فيهم وراك كل ما هو يؤذيك، كل ما هو يشغل بالك، كل ما هو مش عايزك تنفصل بنسبه 100%، لان طبعا مش كلنا هنعرف نعمل كده سواء ارتباطات في الحياه او شغل او غيره. لكن طالما انت كنت مشغول 100%، ادي حياتك النفسيه وحياتك الشخصيه مره او مرتين في السنه على حسب مقدرتك. تيجي على انا طول. باجي مرتين في السنه او ترجع، يعني دي في خلال الشهر 8 ده، دي تاني مره اجي. ما شاء الله. كنت هنا من 15 20 يوم مع زوجتي واولادي، والمره دي جاي مع اصدقائي يعني. بس دهب بالذات وبالاخص عمرك ما تقدر تجيها مره واحده بس. تمام. دايما لازم دماغك بتفصل فيها، سواء الفايبس فيها، الاجواء صيف او شتاء. يعني الصيف ليه مود معين، الشتاء ليه مود معين، واحلى كتير جدا جدا جدا. دهب يعني تحس ان هي منك، يعني مش متصنعه زي الغردقه وشرم والكلام من ده. يعني ده بسيطه والواحد بيحبها عشان بساطتها. هي مناسبه للي عايز يتبسط. مظبوط. عيله عايزه تتبسط، تمام اوكي، انت هتيجي وهتتبسط قوي. عايز بحر في بحر، عايز خروج في خروج، عايز سهر في سهر، عايز بره دهب تطلع الوشواشي، تطلع شرم، المشايه، انت حر تعمل اللي انت عايزه. تنصح الناس ان هي تيجي دهب؟ انصح. يعني اول ما نصيحة ترجع وبس. نعمل دعايه لدهب على طول. اعمل ده على ده. حاسس ان انت هتيجي دهب تاني؟ اكيد طبعا لازم اجي. هنشوفك تاني السنه دي طيب؟ باذن الله.